هيا البصلة البصلة البصلة، هيا البصلة. غير قرب رمضان يزيدوا في كل شيء، الله يجيبها لهم. هيا البصلة في الدار تبكي نسا وبرا تبكي رجال. هيا البصلة. شرها البصلة. 13 mille حاجة. 26 100. 14 mille حاجة. ياه. يا راها 15 mille حاجة. يا الله يجيبها لك، غير ضربة كانت 26 100. الحاجة اسمعيني يا سيدي، الخضرة ما تحصيلهاش كيفاه، خضرة تطلع خضرة تهود. هذا سوق ولا بورصة باش خضرة تطلع وتهود؟ والله غالب الحاجة، أنا خاطيني يا سيدي. واحد يحصل في واحد، الله يجيبها لكم. هيا البصلة البصلة. والله نشكي بيكم. أهلا أهلا أستاذة. عمرك طويلة. غير الخير أستاذة. الحاجة اللي راك تهدر عليها يا يزيدوا فيها يا يقطعوها. رانا هنا أستاذة، أنت مواطنة وحنا في خدمة المواطنين. يا ودي شوف هنا البصلة تاعي راها 15 mille 16 mille كيما يقولوا هما. شحال راهي البصلة أنت؟ 5 mille. يلا يجيبها لك، ماشي قلت لي 32 100. الخضرة ما تحصيلهاش كيفاه، خضرة تطلع خضرة تهود. اسمع أنت، البصلة رجعها ب 30 دينار إن شاء الله. أستاذة الأسعار راهي في متناول المواطن. يا الأسعار هي اللي راها تتناول في المواطن. هيا بصلة ب 300 300. هيا أستاذة أنا نروح نراقب أسعار البطاطا والطماطم. الله يسهل الله يسهل، ربي يعاونك. هيا بصلة ب 300 300 300 300. ميحكم غير القطع. هيا بصلة 15 mille 15 mille 15 mille. يجيبها لك، مشي غير دروك كانت 3 mille. الخضرة ما تحصيلهاش كيفاه، خضرة تطلع خضرة تهود. إلا كملت هاك الحية غادي نولو ناكلو التراب. هيا بصلة 15 mille 15 mille 15 mille.